والله بوتيك. بودي، تعال شوف هذا البوتيك. لك يا ابونا، هذا بوتيك. تعال، عندي دراجة بوتيك. فيكم ما شايفين شاب حلو؟ لك بوتيك، بس تعال، احنا نموت على البوتيك. تعال يمي، تعال. ولك بوتيك، دير بالك راح تندعم بوتيك. الفقر مات البوتيك. تعال يا ولي. عمار، هذا تاذي. حبيبي، الحمد لله على سلامتك وما بيك شيء. اخ ايدي، خلص، بس خلصنا من ذول يركضون وراي. مات البوتيك. دعمت البوتيك. سويت انتو؟ سويت البوتيك مالنا، لك البوتيك. ولك عمي، يا بوتيك يا بطيخي ولا شورت بيك مندعم. جاي تحكي دعمته ونوب مراضي. لك هذا بيعه نزل من سعره حجي. لك بودي، اللوب اللي تكتلك مو نوب بعدها ولا صعلة بالدراجة. عمار، هذول من هذا النوع التعبان يدورون يا شاب بيه لمعة. يعني هذول من جماعة البوتيك؟ اي عافية، هم ذول. لك انتم صدق ما تستوعون، والله العظيم وعيب عليكم. عم تروحوا صرفوا على ارواحكم، صرفوا على عوائلكم. صدق ما تستوعون، انتم مجتمع تعبان وفاشل والله العظيم. ما يبغون علي، يبغون علي. بوتيك راح يموت. اول شيء عوف الولدان وما ادري ما بي شيء. ثاني شيء، انتم شنو رجال ما تفيد وياكم؟ والله العظيم انتم صدق ما تستحون، المجتمع تعبان ولازم ابلغ عليكم وادبكم بالسجن. انا البوتيك لك صار فيها شرطه. تعال وراي.